مش دايما الكحة أو السعال معناه إنك مصاب بمرض معدي أو عندك كورونا مثلا، لكن الغالب إن بيكون رد فعل طبيعي لحاجة دخلت زورك وأنت عايز تطردها. الكحة هي عملية أنت فيها بتقوم سواء بإرادتك أو غصب عنك بتنظيف حنجرتك أو زورك أو الممرات الهوائية بتاعتك من أي جسم غريب أو بكتيريا أو سوائل أو حتى مخاط. نفس الكلام العطس، لما جسم غريب أو أي حاجة تهيج الأغشية المخاطية المبطنة للأنف أو الحلق على طول بتخليك تعطس. من ضمن الحاجات اللي ممكن تخليك تعطس نزلة البرد أو الإنفلونزا، أو لو عندك حساسية من أي حاجة، أو إنك تشم حاجة تهيج مناخيرك. أما بالنسبة للكحة فمعظم أسبابها بتكون نتيجة التهاب أو عدوى في الجهاز التنفسي، زي مثلا نزلة البرد، الإنفلونزا، التهاب الحلق، التهاب الأحبال الصوتية، التهاب الشعب الهوائية والالتهاب الرئوي. لكن في أسباب تانية بتخلينا نكح بس لفترات طويلة، وساعتها بيكون عندنا حاجة اسمها كحة مزمنة، زي مثلا حساسية الصدر. الناس اللي عندهم الأزمة هتلاقيهم من وقت للتاني بيكحوا، خاصة لو في حاجة شموها قفلت صدرهم. الناس اللي بتدخن بيكون عندهم انسداد رئوي مزمن بيخليهم طول الوقت بيكحوا. ارتجاع المريء، الناس اللي عندهم ارتجاع الحمض في المريء أحيانا ده بيخليه عندهم كحة مزمنة. بعض أدوية الضغط من ضمن آثارها الجانبية هي الكحة المزمنة. سرطان الرئة بيعمل برضه كحة مزمنة. إن يكون عندك كحة مزمنة ده حقيقي أمر مرهق جدا ليك، ده غير إنه ممكن يسبب لك مضاعفات كتير قوي زي الصداع، الدوخة، اضطرابات النوم، الإحساس بالغثيان والقيء، ألم في الصدر. أحيانا لو الكحة كانت مستمرة معاك هتخليك يغمى عليك. في وصفات كده بتكون مفيدة جدا للناس اللي عندهم كحة ممكن يستخدموها في البيت تساعد إن الكحة تهدأ، زي إنهم يشربوا عسل، وده بتنصح بيه منظمة الصحة الوطنية في المملكة المتحدة، ده لأن العسل بيرطب الزور وبالتالي بيقلل الإحساس بالاحتقان. إنك تشرب سوائل بكميات كويسة، إنك توقف التدخين وتبعد عن أي روايح تتعب نفسك. لو الأعراض بتاعة الكحة زادت أو بقى معاها أعراض تانية زي ارتفاع درجة الحرارة أو ضيق في النفس أو صعوبة في البلع أو بتكح دم، أنت محتاج ضروري إنك تتوجه للدكتور عشان يفحصك كويس ويديك العلاج المناسب. ما ينفعش تستخدم الأدوية اللي بتهدي الكحة من غير ما تستشير الدكتور. الكحة أو العطس ده رد فعل طبيعي أنت بيه بتسلك ممرات الهواء من أي حاجة دخلته، سواء كان ميكروب أو أتربة أو أي حاجة. أحيانا برضه في حياتنا الروحية إحنا محتاجين نعمل كده، محتاجين نكح، محتاجين نعطس علشان نطلع من جوانا أي شر أو أي خطية، نسلك الممرات الروحية بتاعتنا علشان نعرف نتنفس كويس، علشان نعرف نعيش زي ما الرب يسوع عايزنا نعيش. عشان كده يقول الحكيم: من يكتم خطاياه لا ينجح، ومن يقر بها ويتركها، اللي يطلعها اللي يطردها يرحم. أشجعك النهاردة إنك تعمل كده، تكح، تعطس، تطلع كل خطية أو شر جواك علشان ترحم.